أنا عم بحلم ليل نهار بالورد المليان زرار، أنا عم بحلم ليل نهار بالورد المليان زرار، تقطف بقى شم ورقة من ورد الغدد المشوار، أنا عم بحلم. مع كل المحبة لا رائع، مع كل المحبة أكيد والاحترام. يعني. عم تقلدي كمان شخصية أكيد بنعتز فيها وحلوة كثير، رمز من لبنان كمان. بريكي هذا الصوت يلي بلش وانطلق كمان من سوريا وكان موجود بلبنان، هذا الصوت يلي له بداية وما له نهاية. شكرا. ما بيخلص، إن كان الطاقات يلي عندك إياها، إن كان الإحساس، إن كان الصدق يلي عندك إياه. شكرا. اعتبري على طول بأحلى جلسة، هذا بالنسبة لإلك برنامج بتشرف، حلقات حاضرة لإلك، وفكري على طول إنه نحن بنعتز فيكي، بنشوف حالنا فيكي. شكرا. مع الفرقة الموسيقية رح نختم نحن وياكي أغنية جديدة. رشرش رشرش رشرش. كلمات وألحان. كلمات الشاعر السوري فادي مرجان، وألحان وتوزيع علي حسون. بتشكرون على هذا العمل، وإن شاء الله الناس اليوم كمان تحبه.